عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في دروس الإعلاميات والكمبيوتر للجميع. بعدما تعرفنا على تعريف الجهاز وما هو الجهاز الكمبيوتر، وكذلك بعدما تطرقنا إلى وتعرفنا على تاريخ هذا الجهاز، سننتقل وإياكم إلى التعرف على المكونات الداخلية والأساسية للحاسوب، وسنعطيكم بعض الخطوات لتركيب بعض القطع الداخلية للجهاز في هذا الدرس. وسنتطرق كذلك إلى بعض المشاكل أو بعض الأعطاب التقنية التي تطرأ لهذا الجهاز. بسم الله نبدأ إن شاء الله. كما قلنا، التعريف: الجهاز هو جهاز مكون من مجموعة من قطع وكارتات وشرائح إلكترونية. يعني كل هذه الأجزاء والمكونات تعتبر إلكترونية كما أسلفنا الذكر عن التعريف. وكل هذه الأجزاء تسمى الهاردوير، يعني هذا هو اسمها التقني، يعني دي مو لو مو تكنيك. وبالفرنسية الهاردوير تعني الماتيريال انفورماتيك، يعني الهاردوير يدل على كل الأشياء الملموسة. وهو جهاز عديم الفائدة مثل الجسد الميت بدون روح. كما قلنا وأسلفنا الذكر في تعريف الجهاز أن الجهاز بدون نظام أو بدون برنامج فهو ميت، يعني لا يشتغل. لا يمكننا أن نعمل على هذا الجهاز وليس فيه أي نظام. نعم، يمكننا أن نقول على النظام اسمه التقني السوفت وير. يعني هنا ذكرنا الهاردوير والسوفت وير. قلنا الهاردوير بالفرنسية الماتيريال انفورماتيك، والسوفت وير يعني به اللوجيسيال ou bien les programmes بالفرنسية. يعني الهاردوير ملموس، شيء ملموس يمكن أن نلمسه بأيدينا، والسوفت وير هو شيء غير ملموس كالأنظمة كنظام الويندوز أو البرامج. وفي الدروس المقبلة سنتطرق إلى التعريف بالنظام والتعريف بالبرامج. والآن سننتقل وإياكم إلى تعريف المكونات على حدة. وقبل أن نتطرق إلى تعريف بالمكونات على حدة، سوف أشرح لكم طريقة عمل هذا الجهاز. نعم. منذ إدخال الكهرباء إلى الشاشة، يعني على ظهور الويندوز على الشاشة. نتكلم عن المسار الذي يأخذه الكهرباء والطريقة التي يسلكها إلى هذه الأجهزة وظهور الويندوز على الشاشة. يعني أولا سنبدأ أن الكهرباء هنا عندما نربط هذا الجهاز بالكهرباء بكابل داليمونتاسيون بالفرنسية، ندخل 220 فولت. وهذا الجهاز، هذا المكون الذي سأتكلم عليه بالفرنسية بواد داليمونتاسيون، يحول الكهرباء من 220 فولت إلى 12.5 فولت، يعني 12 فولت و5 فولت. 5 فولت تذهب إلى هذه الكارت، يعني المكون الأساسي الذي يسمى اللوحة الأم أو مودر بورد بالإنجليزية أو كارت مير بالفرنسية. وهنا عندما يتم استقبال الكهرباء من طرف هذه الكارت، يعني أنها تحاول أن تتصل بالأجهزة المكونات الأخرى أو الأجهزة الأخرى المرتبطة في الجهاز، ويكون هناك موصل. وهنا بعد التعرف على الكارت تظهر كتابات بيضاء على الشاشة. هذه الكتابات البيضاء فيها معلومات عن الجهاز، وهذه المعلومات تؤخذ من
مكون أساسي هنا، أو كما مكون إلكتروني يعني مرتبط داخل الكارت. يعني هذا الكارت الأم، يعني لوحة الأم، يسمى البيوس. هذا البيوس يحتوي على معلومات هذه الكارت أساسية، وكذلك يتم التعرف من خلالها، يتم التعرف على هذه الأجهزة. وبعد ذلك فإن هذا الكارت مير والأجهزة تحاول أن تتعرف على الأجهزة المرتبطة. يعني تبدأ بهذا قارئ الأقراص سي دي، وبعد مثل هذا يسمى قارئ الأقراص، نتعرف عليه. فعندما لا يوجد أي قرص داخلها، تتوجه لقراءة هذا القرص الصلب، كما يسمى قرص صلب، ديسك دور بالفرنسية. قرص الصلب هذا يحتوي على ماذا يحتوي هذا القرص؟ على نظام تشغيل. يعني هذا أساسي لكي نتمكن من الويندوز، من تشغيل الويندوز وتشغيل البرامج. يعني البرامج تتواجد داخل هذا القرص الصلب. يعني بعدما يتم لهذه اللوحة الأم التعرف على هذه الأجهزة، يعني تبدأ بقراءة قارئ الأقراص، وبعد ذلك تتحول إلى قرص الصلب، القرص الذي يحتوي على الويندوز. وهنا يظهر لنا الويندوز مباشرة بعد الكتابة البيضاء، يظهر الويندوز بعد قراءة هذا القرص الصلب. لو تم عطب في القرص الصلب فإننا لا نشاهد الويندوز، وقد يعطينا كتابة disk error or no disk file بالإنجليزية، يعني أنه لم يتم التعرف على هذا الجهاز الذي يظهر لنا الويندوز. الآن يعني وبعد أن يقرأ القرص الصلب تظهر لنا على الشاشة كما ترون. هذه الشاشة يظهر هنا الويندوز. يعني بعد ظهور الويندوز سنتمكن من قراءة البرامج.